السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غنبداو كور جديد على انجولار. كان سبق لي درت كور على انجولار جي اس، هو اول فيرسيون ديال انجولار. وصلوني بزاف ديال لي ميساج، ناس شكروني بارك الله فيهم، وسورتو ناس حسيتها استافدت، وهذه اهم حاجه. داكشي علاش قلت نبدا اون سيري دو كور على انجولار وندوي زعما ليه من ا حتى زد. بطبيعه الحال انا ما هامني السانتاكس، وكنقصد بالسانتاكس زعما نوريكم كيفاش تكريو ان كومبوزون ولا ديريكتيف ولا سيرفيس. هادشي اصلا غير خاصنا نديروه وموجود في لادوك ديال جوجل، واللي عندهم صراحه اون دوك تري انتريسونط. انا كيهمني اكثر نشرح لا فيلوزوفي ديال انجولار، نشرح شي حوايج اللي غيخص الانسان يضرب في انجولار بزاف باش يبانوا ليه ويرد ليهم البال. في هذا الكور غندويو على اهم حوايج في انجولار وبشكل شامل تقريبا. غنعول عليكم ديروا ايفور باش تبراتيكيو وتزيدوا تقلبوا اكثر ما عندكم. مي هادشي اللي غنعطيكم غيكون فيه الكفايه والبركه ان شاء الله. الكور غيكون مقسم لبزاف ديال لي بارتي، غندويو على لي كومبوزون، داتا بايندين، لي ديريكتيف، لي سيرفيس والديبندنسي انجكشن، الروتين، لي زوبسيرفابل، لي فورمولير، لي بايب، اتش تي تي بي اكسيتيرا. اول حاجه قبل ما ندخلوا في صلب الموضوع اجي نشوفوا اشنا هو انجولار للناس اللي ما كيعرفوش. انجولار ايت اون بلاتفورم، ركزوا عافاكم على بلاتفورم، حيت انجولار جي اس الفيرسيون الاولى كانت c'était un framework. Mais d'abord Angular 2 c'est une plateforme. Donc Angular est une plateforme de développement qui permet de créer des applications clientes web. Il est aussi utilisé pour la création d'applications mobiles, notamment avec Ionic. جاي نشوفوا بعدا شنو هو Ionic الناس اللي ما كيعرفوش. كان Ionic 1 هو Angular JS، من بعد ملي بان Angular 2 بان Ionic 2، من بعد كان Angular 4 حيت ما كايناش لا فيرسيون Angular 3. donc Angular 4 l'équivalent ديالو عند Ionic هو Ionic 3. donc بإيونيك كتقدر تقاد ابليكاسيون وحده ومنها كتجينيري لابليكاسيون بور اي او اس يعني ابل ولا اندرويد يعني بور سامسونج ال جي هواوي اكسيتيرا، وحتى من ويندوز فون ديال نوكيا شحال هذيك تقدر تا هو تجينيري لابليكاسيون ديالو ابارتيغ من هاد لابليكاسيون Ionic اللي غتصايب نتايا. يعني تخيل معايا شحال ديال الوقت وفلوس كتربح ملي غديفلوب ابليكاسيون موبيل بايونيك، بلاص ما غتجيب ديفلوبور اي او اس وديفلوبور اندرويد اكسيتيرا، غتجيب غير ديفلوبور واحد كيعرف انجولار وايونيك وصافي. يعني غتربح الوقت وغتربح الفلوس. Angular permet de créer des applications SPA single page application. شنو هي single page application؟ الا ترجمتيها بالعربيه يعني غتقاد ابليكاسيون كامله في باج وحده. اجي نشرحوا اكثر كيفاش زعما باج وحده. شتي الاندكس .html الا خدمتي بالجافا سكريبت زعما ناتيف كمثال، الا بغيتي تنافيغي من باج هوم لباج ليست دي كونتاكت مثلا، كتكون عندك باج خصيصا ديال هوم وباج خصيصا ديال ليست دي كونتاكت، واصلا غتبان لك لاباج غتاكtualize. يعني ملي غتمشي من هذيك لاباج هوم للباج ليست دي كونتاكت تبان لك لاباج تاكtualizات ياك. في حين في انجولار ملي غتنافيغي ما كاين لا رافريشيسمون دو باج لا والو، غتحس بحال بقيتي في نفس لاباج. وهذا الشيء اون غروند بارتي كيدار غراس وروتين. اجي نشوفوا رابيدمون هذا الشيء بلا ما ندخلوا في لي ديتاي. كما قلت لكم كتحس فريمون بقيتي في باج وحده سينجل بيج ابليكاسيون، بحال لابليكاسيون كامله مقاده في باج وحده. ردوا البال هاد الاب روت بحال هنايا عندك داك الكومبوزون هوم اللي نقولوا هو باج داكوي، هنا غادي يتحط. ولكن ملي غنمشي نافيغي انايا لا ليست دي كونتاكت، هاد اب روت غيحيد داكشي اللي كيهم لا باج داكوي اللي هي هوم، ويحط في بلاصتو داكشي اللي كيخص لا باج لا ليست دي كونتاكت. وانت راك في الحقيقه راك بحال بقيتي في لا ميم باج. داكشي اللي كنقولوا سينجل بيج ابليكاسيون. اوكي. Le terme AngularJS désigne la version 1 du framework et les versions supérieures ou égales à 2 sont nommées simplement Angular. عقلوا على هذه مزيان. عافاكم ملي تقراو AngularJS راه كنهضروا على اول فيرسيون ديال Angular ياك. ملي تقراو Angular فقط راه كنقصدوا بها Angular 2 4 5 و 6 اللي خرج في افريل. دابا حنا في ماي، خرج الشهر اللي فات. Si vous connaissez AngularJS, يعني Angular 1 كما قلت لكم دابا, vous pensez peut-être qu'Angular est une upgrade d'AngularJS. En réalité, Angular a été totalement réécrit par Google. Google هي مولات Angular, ceux qui ont fait un nouveau framework à part entière, avec une philosophie et des concepts propres à lui. مزيان. Au travers d'Angular, Google cherche à faire table rase du passé, en remettant à plat de nombreux concepts présents dans Angular. كيفاش faire table rase؟ يعني tout effacer pour repartir de zéro. يعني بغاو يبداو من الاول، يبداو شي حاجه جديده ما كايناش. كيفاش en remettant à plat؟ يعني زعما بغاو يديروا واحد لا reconsidération complète. يعني بغاو يديروا واحد ياخذوا بالاعتبار بزاف ديال لي كونسيبت جداد
باش يديرهم في Angular. مزيان. دونك cette stratégie a été motivée par 4 principes fondateurs. الهدف ديالهم هو augmenter les performances. كاين واحد الهضره كتقول بان لابليكاسيون مصايبه Angular من 5 حتى ل 10 fois plus rapide على l'application مصايبه Angular JS. améliorer la productivité. بحال دابا مثلا ولا عندك بزاف ديال لي مويان باش تسهل عليك الخدمه، وليتي فاسيلمون تكري ان كومبوزون، وليتي فاسيلمون تلونسي ان سيرفور باش تلونسي لابليكاسيون ديالك، وليتي فاسيلمون كتلونسي لي تيست اكسيتيرا. المهم سادابتي او موبيل. الشعار ديال Angular اللي كنصايبوا هاد Angular 2 كنقولوا ليه موبايل فيرست، يعني بحال الموبايل اولا. بغاو فريمون يتادابطاو تو سكي سمارت فون موبايل اكسيتيرا. حيت كيما لاحظتوا دابا راه هذا هو زمان الموبايل ولا سمارت فون. لا بلوبار دي جون عندهم دابا سمارت فون، ربما اكثر من لي بي سي بورطابل. عاوتاني بغاو قالك امبراسي لي نوفو ستاندار دو ويب. فريمون ملي غتخدموا بانغلا تحس بانك كتقرب بزاف الجديد لافاي تكنو ديال الويب tout en utilisant هاد Angular. غتحس راسك فريمون كتقرب ليهم كتستعملهم. دونك ان بو ديستوار. في سبتمبر 2016 خرج Angular 2. في مارس 2017 خرج Angular 4. لاحظوا معايا ما كاينش Angular 3. انا غنشرح لكم علاش. في نوفمبر 2017 خرج Angular 5. الشهر الفايت افريل 2018 حنا دابا في ماي 2018 خرج Angular 6. ملي شفتي هادشي تسائلتي علاش ما كاينش فيرسون 3. جوستومون داكشي علاش زدت هاد ليماج. الناس اللي كيخدموا Angular JS يعني Angular 1 ما لاحظتوش بلي Angular كان مجهد في كلشي الا حاجه وحده كان ناقص فيها بزاف اللي هي الروتين. خصوصا كنا قلنا بلي الروتين هو السبب الرئيسي فيما يسمى بالاس بي ا سينجل بيج ابليكاسيون. داكشي علاش كنتي اغلب لي بروجي الكبار كتلقى فيهم يو اي راوتر. فرونسي كيقول ليه يو اي روتر او ليو المهم ما بغيتش تقلبوا عليه. دونك كما قلت لكم داكشي علاش كنتي اغلب لي بروجي الكبار كتلقى فيهم هاد يو اي راوتر او ليو دو ان جي روت ديال Angular. داكشي علاش ليكيب Angular خدمت بزاف على هاد الجانب ديال الروتين، وهادشي اللي خلانا نلقاو فيرسون 3 في موديول ديال الروتين، في حين كاع لي موديول الاخرين كتلقى عندهم فيرسون بحال هكا جوج. هنا كتلقى عندهم 2.3 هادي كتلقى كتجي الموديل ديال الروتين كتلقاه فيرسون 3. دونك ملي بغاو يخرجوا فيرسون جديده ديال Angular يعني من وراء Angular 2 بغاو يخرجوا فيرسون جديده خافوا يسميوه Angular 3 واصلا الموديل ديال الروتين في فيرسون 3 باش يبعدوا على راسهم لا كونفيزيون في كاع قالوا نسميوه Angular 4. هادشي راه ماشي جديد. مثلا كتلقى ويندوز 7 8 10 ما كاينش 9 ولا بي اش بي 4 5 7 ما كاينش 6. تقدر تقول ولات بحال لا مود ياك. دابا اجي ندوي في المعقول كل 6 موا تخرج فيرسون جديده ديال Angular، ولكن باش دير لابغريد ما بيناتهم ما تخافوش غتكون ساهله ماشي بحال ما بين Angular JS و Angular. ما دير في بالك بلي دابا Angular ولا مودولار بزاف. يعني Angular عباره على بزاف ديال لي موديل سميتو الكور فيه داكشي الكوما، وموديل سميتو فورم فيه داكشي ديال لي فورمولير، موديل ديال لاش تي تي بي، موديل ديال لي زانيماسيون، موديل ديال الروتين وزيد. جميل في هادشي الا كنتي خدام فيرسون 6.3.3 مثلا على غير على سبيل المثال وخرجت فيرسون 7.1.1 هذا هي على سبيل المثال غتشد كاع لي موديل ديالك هادو غتكون خدام بهم في باكيج بوان جيزون. غتشد كاع هاد لي فيرسيون ديالك غتبدل غير الرقم ديال الفيرسيون وغتكون متاكد ان هاد لي موديل ديالك قادرين يخدموا اونصومبل وما ما يطرحوش لك شي اشكال ديال كومباتيبيليتي. ماشي بحال في هاد ليماج انت ما عارفش انت داير فيرسون 0.3 ولكن هادو اصلا ما عندهمش فيرسون 0.3. دونك بنادم يقدر يتلف خصوصا لما كان باقي مولش فيه ديال Angular اكسيتيرا. دونك فهمتي تقدر دابا تخدم بهاد 2.3 ولكن كتقول واش فريمون كومباتيبل مع 3.3 ولا مثلا هنا تخدم مثلا جو نسي با اون اوتر فيرسيون ما كتعرفش واش فريمون كتخاف يكون داك المشكل ديال الكومباتيبيليتي. دونك ديكو دابا وليتي كتخرج مثلا فيرسون 7 كلهم فيهم 7 فهمتي. خرج لا فيرسون 8 ان شاء الله من بعد كلشي غدير فيهم لا ميم فيرسون كلشي خدام راك متاكد واليز من هاد الناحيه. لي زافونتاج ديال Angular دي بيرفورمانس اميليوري غادي تلاحظوها une modularité accrue du code plus expressif كما قلت لكم دابا كلشي مودولار ان ريسبي دي نوفو ستاندار دو ويب. واحد القضيه اخرى اللي بغيت نوريكم الا جينا لهنا لهذا الموديول Angular Core ياك الا شفنا لي فيرسيون لاحظ معايا كنتي كتلقى فيرسيون 2 هادشي كتلقى الكاط
كايناش طرو كيما شرحت لكم، ما كايناش طرو حيت فريمون دازو نيشان للكات من 2 للكات، لاحظتوه ما كاين كاع طرو. جينا لهذا الموديول ديال الروتين، لاحظ معايا كاين 2 طرو الكات طرو، فهمتي؟ دونك الروتين هو الموديول الوحيد اللي فيه الفيرسون 3 باش ايفيتيو لا كونفوزيون، هي علاش دارو هذاك الكات نيشان من 2 للكات. كنتمنى تكونوا فهمتوا واحد شويه. المره الجايه ان شاء الله غندويو على انجولار سي ال اي. الا عندكم دي كيسيون نيزيتي با، الله يسخر لكم والله يعاونكم.